كيف يتم علاج ارتجاع الكلى (VUR) عند الأطفال؟ يعاني حوالي 1 إلى 3% من جميع الرضع والأطفال من حالة تسمى الارتجاع المثاني الحالبي (VUR). الارتجاع الكلوي هو السبب الأكثر شيوعًا لمرض الكلى في نهاية المرحلة عند الأطفال. يعود بعض البول إلى الكلى ويمكن أن يزيد من خطر الإصابة بعدوى المسالك البولية (UTI). يمكن أن تسبب عدوى المسالك البولية التي تصل إلى الكلى مشاكل صحية. لذلك، من المهم تشخيص الارتجاع الكلوي مبكرا ومراقبته وعلاجه إذا لزم الأمر. جراحة المسالك البولية وجراحة الربوط. أستاذ دكتور تحدث سيلجوق سيلي عن علاج ارتجاع الكلى عند الأطفال. يولد بعض الأطفال مصابين بالجزر المثاني الحالبي والسبب غير معروف. عادة ما يكون مجرى البول لدى الطفل في اتجاه واحد. يتدفق البول من الكليتين عبر أنابيب تسمى الحالبة. يدخل الحالبان المثانة من خلال نفق عضلة المثانة، مما يخلق صمامات خاصة أحادية الاتجاه لمنع البول من العودة إلى الكلى. يخرج البول في المثانة من الجسم عبر أنبوب آخر يسمى الإحليلة. في الأطفال المصابين بالجزر المثاني الحالبي، قد يكون النفق الموجود في المثانة لأحد الحالبين أو كليهما قصيرا جدا أو مائلا، مما يؤدي إلى ارتجاع البول. يمكن أن يحدث الجزر المثاني الحالبي أيضا نتيجة عدم إفراغ المثانة بشكل طبيعي. هذا هو سبب أقل شيوعًا لام VUR. ما هي علامات وأعراض ارتجاع الكلى؟ عادة ما يتم تشخيص ارتجاع الكلى بطريقتين. يتم التعرف على الأول عن طريق تضخم الكلى في فحوصات الموجات فوق الصوتية التي يتم إجراؤها في الرحم. تم الكشف عن الآخر في الفحوصات التي أجريت عندما تتطور عدوى المسالك البولية الحموية. ما الاختبارات التي يتم إجراؤها لتشخيص ارتجاع الكلى؟ يتم تشخيص الجزر المثاني الحالبي باختبار يسمى مخطط إفراغ المثانة والإحليل (VCUG). لا يوجد اختبار آخر يمكن أن يحل محل هذا الاختبار. يتم وضع مسبار رقيق على الأطفال أثناء تصوير VCUG. عادة ما يتم إعطاؤه بالتخدير الموضعي أو التخدير. من المهم ألا يتحرك الطفل. يوصى باستخدام VCUG لأي صبي أو فتاة مصاب بعدوى المسالك البولية الحموية. ماذا تتوقع خلال اختبار ارتجاع الكلى؟ يتم إدخال أنبوب بلاستيكي رفيع يسمى قسطرة في مجرى البول، وتمتلئ المثانة بسائل خاص يمكن رؤيته في الأشعة السينية. والاختبار غير مؤلم. الطفل قد تواجه بعض الإجهاد وعدم الراحة على المدى القصير أثناء إدخال قسطرة المثانة. تؤخذ الأشعة السينية عندما تمتلئ المثانة. يتم تشخيص الجزر المثاني الحالبي عندما ينتقل السائل في الاتجاه الخطأ من الحالب إلى الكلى. ما الاختبارات الأخرى التي يمكن إجراؤها للارتجاع الكلوي؟ الموجات فوق الصوتية. يستخدم هذا الاختبار الموجات الصوتية لإنشاء صورة لكلية ومثانة الطفل. يوصى به لجميع الرضع والأطفال الصغار بعد الإصابة بالتهاب المسالك البولية الأولى. بهذا المعنى، فهو أول اختبار يجب تطبيقه. الطبيعي لا يعني عدم وجود ارتجاع في الكلى.
ومع ذلك، إذا تبين أنه معيب، فقد يتطلب الأمر مزيدا من التحقيقات وفقا لذلك. التصوير الومضاني يعد الرسم الومضاني المعروف أيضا باسم مسح DMSA. الطريقة القياسية الذهبية للكشف عن تلف الكلى. قد يطلب إذا كان الطفل يعاني من التهاب المسالك البولية. ليس من الصعب تطبيقه. جرعة الإشعاع منخفضة للغاية. يتم تطبيقه في عيادات الطب النووي. فحص الدم يقيس الكرياتينين وظائف الكلى. قد يكون لدى الطفل المصاب بالكلى التالفة مستويات عالية من الكرياتينين. ضغط الدم يجب فحص ضغط الدم مرة في السنة على الأقل. الأطفال الذين يعانون من مشاكل في الكلى أكثر عرضة للإصابة بارتفاع ضغط الدم. يتدرج ارتداد الكلى من 1 خفيف إلى 5 أسوأ. تعتمد الدرجة على مدى رجوع البول ومدى اتساع الحالب. الأطفال الذين يعانون من الدرجات المنخفضة من الجزر المثاني الحالبي 1 إلى 2 الموجود في مرحلة الطفولة المبكرة لديهم فرصة للتغلب على هذا دون جراحة في غضون 1 إلى 5 سنوات. كيف يتم علاج ارتجاع الكلى؟ علاج ارتجاع الكلى يعتمد ذلك على عمر الطفل وجنسه ودرجة ارتجاع الكلى وما إذا كان يسبب أي مشاكل. مثل عدوى المسالك البولية المتعددة. بالإضافة إلى ذلك، فإن حالات مثل تلف الكلى وضعف المثانة تشكل خطرًا. في معظم الحالات، يشفى الجزر المثاني الحالبي من تلقاء نفسه مع تقدم العمر. ومع ذلك، فإن تحديد هذا هو مجال اختصاصي. أمراض الكلى للأطفال والمسالك البولية للأطفال. تشمل مناهج العلاج ما يلي. الملاحظة: يمكن متابعة الأطفال ذوي الدرجة المنخفضة من الجزر المثاني الحالبي بأمان تحت إشراف طبيبهم. طب كلى الأطفال، طب المسالك البولية. يتضمن هذا عادة مواعيد متابعة منتظمة. قد يشمل اختبارات التصوير للتأكد من أن الكلى تنمو بشكل طبيعي. يجب أن يخضع الأطفال المصابون بالجزر المثاني الحالبي لفحص البول بحثًا عن العدوى عندما يكون لديهم حمى ولا يوجد سبب آخر للحمى، مثل الزكام. المضادات الحيوية الوقائية الوقاية. يعطى بعض الأطفال جرعة منخفضة من المضادات الحيوية كل يوم لتقليل خطر الإصابة بعدوى المسالك البولية أثناء انتظارهم لمعرفة ما إذا كانوا قد تجاوزوا الجزر المثاني الحالبية. توصي الأكاديمية الأمريكية لطب الأطفال AAP باستخدام المضادات الحيوية الوقائية في الغالب للأطفال الذين لديهم درجات أعلى من الجزر المثاني الحالبي الصفوف 3 إلى 5. الحقن بالمنظار. يتم حقن مادة في المنطقة التي يلتقي فيها الحالب بالمثانة لمنع ارتجاع البول. يمكن تطبيق ذلك على الأطفال المصابين بعدوى متكررة في المسالك البولية وارتجاع منخفض الدرجة 1 إلى 3. على الرغم من العلاج بالمضادات الحيوية، يتراوح نجاح الإجراء بين 50 إلى 80%. الجراحة: إذا كان الجزر المثاني الحالبي شديدًا ولا يتحسن، أو إذا كانت هناك عدوى مسالك بولية متكررة مصحوبة بالحمى، فقد يستفيد الطفل من الجراحة التي تصحح الصمام المتسرب بين المثانة والحالب. تسمى هذه الجراحة بجراحة إعادة زرع الحالب.
تقليديا، يمكن إجراؤها في شكل جراحة مفتوحة. نجاح الجراحة أكثر من 95%. قد تكون هناك حاجة إلى وضع دعامات مؤقتة في القناة البولية بعد الجراحة المفتوحة. في هذه الحالة، يجب إزالة الدعامة من المسالك البولية مع إجراء ثانٍ بعد 2 إلى 4 أسابيع. تتراوح مدة الإقامة في المستشفى بعد الجراحة المفتوحة بين 3 إلى 5 أيام. الجراحة الروبوتية، هذه هي الطريقة الأكثر حداثة في علاج الجزر المثاني الحالبي. في الجراحة الروبوتية، كما هو الحال في الجراحة المفتوحة، يتم تحقيق نسبة نجاح تزيد عن 95%. يتم ذلك عن طريق دخول البطن من 3 نقاط ميليمترية مختلفة. لا يتم عمل شق عضلي. لذلك، فإن آلام ما بعد الجراحة أقل بكثير. وقت الاسترداد قصير. يمكن خروج المرضى من المستشفى في غضون يوم أو يومين. نظرا لعدم وجود ندبة، يتم الحصول على مظهر أفضل من الناحية التجميلية. يوصى بهذا العلاج في الإرشادات الأوروبية لجراحة المسالك البولية للأطفال كبديل للجراحة المفتوحة، والتي يمكن تطبيقها في المراكز ذات الخبرة.